حصريا سميرة الداودي، قناة شوف تيفي. بغيت نوضح لها بعض الامور بخصوص السيد محمد اوزين اللي صوب على زراعة الشعر. شكون تتسالوا فين صوب زراعة الشعر؟ وعرفتكم كتقصدوني انا، لانه علاقتنا حنايا في هذه الاشهر التالية ما فيها ما يتشاف. فانا بغيت نقول لك السيد الا جا صوبها عندي راه صوبها بفلوسو، كنعقل في ديك الوقت خلص 1500 اورو، جا صوب عندي العمل ديال زراعة الشعر، الامور ديالو كانت مزيانه بحاله بحال اي زبون. وعلى فكرة ماشي غير هو فقط اللي جا صوب عندي زراعة الشعر، جا عندي حتى هو برلماني يمكن، جا عندي ملي كان برلماني عندي سنان، جا عندي رشيد الواني فنان مغربي كبير، جا عندي ايمن السرحاني، جا عندي حاتم ايضا، جا عندي بزاف صوبوا الشعر، الحياة، السدان. انا بغيت غير نعرف شوف تيفي منين كتجيب هاد الاخبار ومنين كتجيب هاد الاسرار، منين كتجيب هاد الشيء؟ خصوصا انا محمد اوزين ما قلت حتى شي واحد وحتى شي واحد ما في خبره. نقولوا حنايا رشيد الوالي في خبار الناس وحاتم ايدار، ولكن هذا بالضبط جاب سرية تامة وصوب الشعر ديالو بسريه تامة وخلصني الله يسهل عليه، عطاني حق العملية. ولكن منين كتجيبوا هاد الاخبار؟ انا كنظن هاد شوف تيفي ما عرفتش طلقه يديها بزاف، راه ما يمكنش باش انك توصل لهذا الخبر وتوصل لهذا الخبر. اذا راه تسليم، انا غادي نرفع الراية البيضاء، تهلاو، عطيني اتساع، راكم كتخرجوا لي على خدمتي وبعدوا مني وخلوني نسترزق ونخدم على راسي. انا الراية البيضاء، مع السلامة، نتوما بزاف عليا.